استغليت هالفرصة لأقول قدام العالم كلها بحبك كثير وحابب كفي أنا وياك مشوارنا سوا. نحن قسم، نحن زكايا، بنتمنى للعالم ما حدا يضحك علينا، مثلنا مثلكم. قالت لي الرجل العربي دايما بينظر للامرأة الفلبينية انه هي اقل مستوى. للنشر مع طوني خليفة السبت بعد الاخبار على الجديد.